نلت يا أبانا من السماء صنع المعجزات متجلبا بالضياء، أذللت الأهواء وشفيت الأدواء، باسيليوس العظيم يا فخر الآباء. يا من قد زينت بالكهنوت، كرست بوحدات اللاهوت مع النسوت، بالخطى القاومة وثبات العزيمة، أوضحت للجميع إنجيل الملكوت، أوضحت الطبيعة الكائنات، فضلت إلهك على كل الفانيات. صاقل الأخلاق كاللؤلؤ البراق، ودوما كنت ناطقا بالإلهيات. ناضلت بحق عن الإيمان، علمت خرافك بطلان هذا الزمان، حذرت المسكون من إهمال الدينونة بصيغة أسلوبك الواضح البيان. أحرزت فضائل القديسين من كانوا لنور الرب دوما معينين، مرشدا بارزت وشجاعا كرست، تشفع في خلاص جميع المؤمنين.